الاخوان السلام عليكم وفيديو جديد ان شاء الله. راكم عارفين ميكانو بيرفورمانس كيما كوم دابيتيد افيك حاج نور الدين عمي نور الدين فخيغو سنو. دونك نور الدين قول لنا شنو هو البلان دو ماتش، شنو هي الطوموبيل بعدا بور كومونسي؟ هذه c'est une Golf MK6 TDI 2 litres turbo moteur CR140. هذا الكود موتور ديال لي موتور افغي سي مي بريفيري، ما حاملش 2006 اللي تحت. هذا غادي يكون فريمون غناخذوا الموتور من 2009 وغنحطوه في هذه باش تولي عندنا غولف دايلي فيابل مانيال. نقدروا نخليوها دي اس جي حيت عندنا لي دو فيرسيون مي كوم فريمون كوم هي ولا لو شيفت لا. علاش اختاريتي هذه اكزاكتومون؟ هذه خو حيت الام كي عندنا مع استوار و ميم طون ديزل خو ديزل. هاد الديزل كيكونوا طوركو et en même temps qui sont un peu plus fiables. Moi, ils sont beaucoup plus mieux que déjà programmé, mais tu peux le voir. Exactement. Elle n'est pas d'origine. On récompense la ligne d'échappement. Qui nous a la ligne جعبة طويلة. راكم عارفين. بلاد ما غيفهم والو. Avec les Mac 18 pouces. اللي دار اللي عقلوا على الA3 روج اللي طلع على نور الدين، هذه غتكون واحدة أخرى دوزيام فيرسيون. معزوط لا. Ouais, c'est ça. طرق هي والاخ طرق بلا ما نقولوا والو. في سي سا لو بو ديال الطوموبيل غتكون فريمون تكون واحد سليبر اللي نقدر نرولي بيه شاك جور، حيت الاير راهي لهيها الاير شويه بدات كتطلع وما يقدرش يرولي بها شاك جور. مسكين كل ولا ساكن في البومبه ديال الغاز ديال ليسونس. والله ان باسون جو في البلان دو فوا بار سيمين. دير البلان دو فوا ما كيروليش كيروليها دوزمون. لا صاحبي جو في ميزون كتشرب ليسانس. وهذه ديالها غتكون فريمون بيان. سي سا دونك راكم عارفين لي ماك جي تي 18 بوس. من بعد نشوفوا لي موديفيكاسيون مي هي ديجا المهم ديجا فيها لا صوص الجيريان لا صوص ماروكان. دونك سا اليوم البروبليم شنو الطوموبيل وقع بروبليم ديال الموتور ان ليشافمون الغاز ديال ليشافمون. شفت التوربو مشى الغاز ديال ليشافمون كيخرج من لينتيك من الفلتر اير والزيت كيكولي التوربو مشى مي سي نورمال. ولكن كانت واحد الطوموبيل اخرى عند نور الدين صافي دي موا وهي عنده في الدار وكان فيها لو ميم موتور ديازل جيتا هي هذيك جيتا وعندها الموتور زوين يعني نحيدوا لها الموتور وغادي نحطوه في هذه و سيتي لا مانيير لا بلوس ايكونوميك باش ما طلعش ليها الطوموبيله غاليه بزاف. وميم طون سي سا لا بنبقاو نخسروا على الطوموبيلات بزاف. يا اسامه الصواب لا ديلور اسكون لا غار دي اس جي ولا مانيوال؟ عندنا دو تروك. عندنا هنايا مانيوال والجيطا فيها بواطه فيتاس دي اس جي تقدر تبدل لي فيتاس كتبدل لي فيتاس بوكو بلو فيد كما مانيوال ولكن اوتوماتيك شويه. ما نقول كتبان بحال قول لهم واش دي اس جي ولا مانيوال. والله العظيم دونك سي سا. المهم دار اللي بغاو فريمون مانيوال فريمون اللي عارف يعزلوا مانيوال بزاف في المغرب. واش قولوا لنا نتوما واش ديزل دي اس جي ولا مانيوال اللي غادي نكارديو ومن بعد حنا غادي نشوفوا لو شوا كيف فا سباسي. دونك دار خليكم معنا في هاد لافونتور ديال اليوم. نحيدوا الموتور دابا وندخلوا الجيطا نحيدوا لها حتى الموتور ويبقى لنا الوقت نحطوا الموتور ديال الجيطا نحاولوا نحطوها في هذه. Et j'espère que ça va être prêt aujourd'hui, sinon غتكون épisode 2 غدا ولا بعد غدا. دونك داير بقاو معنا ان شاء الله. لي جو. Mais tu peux couper ça après. Ouais, c'est déjà filmé. يا الحاج اسامه هاي خرج المحرك من بلاصتو. En vrai, c'est Osama qui va faire la job là, comme sérieusement là. يا الدراري شوفوا الدان بايب ما كاين لا دي بي اف لا كاتاليزور لا والو. L'environnement, on en parlera après là. المهم الدراري عارفين راه فولكسفاغن ساهله ماهله كتحيد دوفون كيبان لك كل شيء. دابا tout est prêt à sortir. Espérons que j'ai rien raté. Faut juste jack un peu le moteur. Ouais هز شويه صافي كوريكت. Il reste. صافي سي سورتي. Faut juste tirer un peu vers l'arrière. Attends, الكارنا طايح شاده. تيوا ديال الكلمه ديال الشوفاج. شوفاج باقي حتى هو خصنا نحيدوه. التورنويز دوك من بعد صافي كوريكت. يلا لا جريت قبيله ما بغاش يتجر. داروا يا اخو انا ما كنحبش ندير الشوفاج في هادو حيت ما فيهمش اتساع الله. وانا غير ما عنديش اتساع خو تنولي هبل.
كمان. ايوا شحال عييت من الجر قبيله. يلا بون موتور خرجناه هو في الارض. دابا الطوموبيل عندنا دابا البلون خصنا ندخلو الجيطه وهذه واقيلا غنخرجوها للزنقه. حنا نشوفوا البلون شنو هو. On peut la mettre ici au pire. On peut juste la reculer puis la mettre à côté. À côté puis on rentre la Jetta là. La Jetta vite fait, bien fait, ça va être sorti. C'est là le cardon. C'est ça, man. C'est ça. خليهم ما يلعبوش. دابا شحال في الساعة 6h28. 6h28. Ouais. بون الجولف دابا دفعناها. الجيتا هي هنا. ديجا بدينا فيها لي بروسيدور. بقينا دابا غير الدوفون نحيدوه وغنقادوه. لا كليماتيزور يخدم؟ كاين لا يا كليماتيزور حيد ليا. يا والله يا حل الشارج فيها طوف. بون الدراري الجيطا قبيله وريتكم كانت 6h30 كيك شوز 7h. بقاو لنا دابا الكاردات سيبور اون با سيبور الفوق وغيهبط الموتور رابيدي افيكاس. ياو بديت فرفر لا كتلاقاو انا ونور الدين ما كاين حتى مشكل كلشي كيخرج لايف. ليسونسيال لا كليماتيزي سي با غراف. كاين فرق كاع. يا خو واش انا داير لا كليماتيزي واش انا زايد في 50 درجه تقول لي كليماتيزي وبلا فلات استي. اي كاين لا خصنا نقطعوا لي شابمون حتى باش تخرجوا. واش قطع اون فا ديمونتي. Ouais, on va dévisser. Dévisser avec force. Dévisser violemment. On va dévisser violemment. Faire attention au catalyseur et DPF. Ouais. Non mais pas vrai les gars, on va faire ça comme professionnellement. On va essayer comme vraiment de travailler ça comme vraiment correctement. سي لا ان هو الطوموبيل اللي عنده شي بلان غنديرو فيها حيت غنصيفطوها لافراك. يا فيها يا خويا لي فول كليب تشيك سا فيها سينيال ادابتاتيف. فيها الباب مخمج. عبطه ديال نور الدين. رجل نور الدين. رجل نور الدين فرقع الجاجه. يا خو غاز لا ميكانيك لا والله تجلي بالله. اللي بغى شي بارشوك يجي ياخذو كلتو. والله اللي بغى بارشوك ادوني. اللي بغى اون غريجي اللي تا هو يجي ياخذها. ادوني. يا ودي با دوني هم بغيو كاسي ليك. تدي يلا بون الدراري خرجنا الموتور سالينا. شاف نوكس يا الدراري نوكس كيدير لنا لي انسترومونطال هذاك الشيء. غندير لكم الانستغرام ديالو هنا دخلوا تشوفوا اللعيبات. و دابا الموتور دخل ها هو خوه اللي مطرطق وهذا خوه اللي غادي يغومبلاسي. جوست تربو لي كوانسي. توربو مكوانسي لي فالف كروش. ودابا الساعه تكون شي 7h30 سي با سي بيغ. شي درنا ساعه باش نخرجوا هذا. سي با سي بيغ ساعه كوميم. ساعه اخرى نعاود نرجعوه. زيدنا ساعه اخرى نفطروا ونعاود نرجعوه. ساهله بال. المهم دابا صافي زاوينا بقى عندنا الانرجي زيرو انرجي. Oh, c'est pas mal ça. Donc, derrière, il y a un épisode 2 pour ça. Pas mal le choix. On n'a pas le choix. حاجة نودي نخصم شي فطر. و deuxième épisode ان شاء الله. المهم داير غندير لكم شابيت. المهم ندير لكم بارتي 2. خليكم على بارتي 2 وغدا الفيديو الجايه غادي نحط لكم لو 46 ديالها شفت لها دي سسبونسيون واعرين خطر. نحط لكم هذيك نحط لكم السسبونسيون وندير لكم حتى لي زاجوستمون اللي انا كندير طوموبيلتي بوغ لا دريفت باش الدراري يوليو يعرفوا شنو هي لا دريفت كيفاش كتاجوستي الطوموبيل. حيت لا دريفت فريمون ماشي كتدور لا كلي تيغول. خاصك فريمون تبريبار تا فواتور بوغ لا كوندويت ديالك انت كيفاش كترول. دونك سي سا لا دريفت لا سي تورني او رون. اتايسون هاد لي كاع لا الدراري صحاب الدراكا كيبقاو نيشان. لا دريفت لا سي تورني او رون. نو لا اون فا دريت او بو. المهم الدراري الفيديو الجاي ان شاء الله غادي تجي بيانتو قريبا عن قريب. دونك هاد السيمانه نحط لكم 2 فيديو ان شاء الله. سي با ابيتيون ولكن نحط لكم 2 فيديو وغادي نحاولوا كل سيمانه نحطوا 2 فيديو وليد 1. دونك داري بروني سوان دو فو بي ا لا بروشين. دارك راك عارفين الانستغرام ديالي بغيتو تشوفوا لي ستوري ديال شاك جور مرحبا. ودير تهلاو في راسكم رمضان مبارك وفطاركم مبروك. ليتس جو.